عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير وبصحة فطوركم. يلا فطرنا وسالينا. ما صورتش معكم الفيديو قبل الفطور لانه ما كيف قلت لكم ما كنساليش، داكشي علاش. المهم الاخوان، انا دابا واحد روينه كاينه في الكوزينه، اش غنقول لكم، ما نعاودش لكم ديال الله يحسن العوان وداك الشيء، وكعرفوا ملي كتفطر كترخى. المهم الاخوان، اللي شاف الفيديو يدير لنا like، subscribe، commentaire و partage. الاخوان، partager اختك، خوك، عمتك، عمك، خالك، باك، امك، المهم العائله، الفاميلا، كلشي partager ليهم. وشكرا لكم، خليكم معنا نوريكم الكوزينة كيفاش دايره. هانتوما الاخوان، الكوزينة شو كي دايره، مرونه مرونه، ما عرفتش منين غنبدا، ملي غنتليها. المهم داكشي فك فك باش نكونوا واضحين، حاجة ما كتكونش. التليفون ما بغاش يزيد، يلا ديما تعاود. المهم غادي نغسل المواعن، شاط واحد جوج بابان ديال الحريره غادي نحيدهم صافي، الله يجعل البركه. ما جوج بابان تبقى تسخني غير تلي ولا ما صافي غادي يمشيو يتلاحوا. سمحوا لي على الصداع الاخوان، كاين صداع، الدراري خارجين يلعبوا. راه قلت لكم ورا الفطور كيخرجوا يلعبوا، كيخرجوا يلعبوا ورا الفطور ولا قبل الفطور كيخرجوا يلعبوا. ايوا نديماريو الماء سخون، الماء سخون. انا دابا كاينه بوحدي في الدار، كاين معايا حد لوحدي، كتشقى على خاطرك وعلى كانتك داكشي اللي كاين. ما قدرتش نصور لكم هذا لان عارفين دابا ملي كتكوني كتخدمي ما كتقدريش تصور. ديما كنقول لكم انا ما كنعرفش نصور ونخدم، ما كنعرفش، خصني ندير حاجة وحده. راه كنصور لكم لقطات وداكشي. بالنسبة للفيديو اللي كنت لحت، المشكل اللي كاين ديال ان كتبقى الصورة، كيبقى الصوت وما كتمشي الصورة، هذيك ملي كندير المونتاج كتمشي ليا connexion، كنعاود نسدها كنعاود نحلها. هذاك هو المشكل علاش كيبقى ليا هذاك المشكل، ما كتبقاش ليا. عارفين connexion، الويفي كيلعب دور صراحة الله الاخوان، هذا كيلعب دور. انا راجلي غفطر وخرج عند واحد ال bricole، من الله الا خلى الميده فوق الطابله وخرج. تعرف ملي كتجي الخدمة كتجي يعني ماشي ديما خدامين. ايوا هادشي اللي كاين. نغسلو دابا هاد المواعنات ونمسحو المواعن، نردو كل حاجة لبلاصتها. وانا قلت لكم الاخوان انا راه عندي واحد المشكل في الكوزينة، الكوزينة عندي صغيرة، ومشكل الكوزينة صغيرة، ومشكل ان ما فيهاش البلاكارات، والكوزينه بلا بلاكارات راه ما كوزينه ما والو. باش نقولها لكم، كوزينه بلا بلاكارات راه ما كوزينه ما يحزانين. ولكن حنا كنقولوا فيها ونعاودوا فيها، ديور الكر، ديور عباد الله، ديور ديال عباد الله. وبنادم كيكري بالثمن، كيكري غالي وكيكري، ولكن دابا لو بغيتي تحاولي ولا هادي راه كاينش الكرا، الكرا ما 70 80 بزاف. لا بنادم اللي درويش شنو يمشي يشفر باش يخلص الكرا، صعيبة عليه. بنادم دابا مقاتله مع المعيشة، المعيشة والله الاخوان ولات غالية، يا ربي تسمح لي الفلوس ما بقاش فيهم البركة. شو الصداع ما فهمتش انايا وحق الله. خرجوا يلعبوا، يمكن الناس غادي ما خرجونا نلعبوا، اش والدينا كيخليونا نخرجوا كيدخلوا الزنقة، بغيتي الزنقة بغيتي هذه، ما كاينش. كاين البلاصة اللي كبرنا فيها ما فيهاش فاش تخرج الزنقة. داكشي علاش اخوان سهل الماعن وفرك على قلبك فرك، حيت غادي نسالي بغيت ندوش. المهم لا بقى ليا الوقت غادي ندوش، ما بقاش ليا الوقت الصباح. المهم دابا ما نطلق الماعن، حيت عليا الصلاة، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ما خصنيش نقولوا حيدت عليا الصلاة، لا هاد الكلمة خاطئه اللي حيدت عليا. حيدتي لي الصلاة، يسمعني راجلي غوت عليا، ما كيقولوش حيد الصلاة. صليت الله يتقبل. تخيلوا معايا عمرت اتاي جوج كيسان اللي توسخوا، كيسان الاخرين ما وصلناش اليوم. ما راه قلت لكم ملي كيكونوا جوج الناس راه ماشي بحال اقتصاد، اقتصدوا على الماء ونقتصدوا على كلشي. راه اللي ما عندوش ما اتاي بزاف كيشرب كاس واحد ولا نص كاس. مازال انا فيا واحد الطبع معروفة عليا في العائلة، ما كنبغيش نص كاس، كنبغي الكاس يكون عامر. دابا ملي كنكونوا فشي مناسبة، شي مجمع ولا شي حاجة معروفة حسنه، كياخذوا لي جوج كيسان يخلوا لي كاس في كاس، ولا كيقولوا عمروا لها الكاس. معروفة عليا بلا ما كنبغيش كاس خاوي، نص كاس. تمنى نص كاس، عمر الكاس ومولا ربي. دابا انا امتى كنشرب اتاي؟ بحال دابا ملي كنغسل الميعنات ونسالي كنقاد الامور، كنجيب براد حدايا، كاس حدايا، سلو، طبسه ديال سلو حدايا، كناكل سلو. ما كناكلوش في الفطور ولكن كناكلو من بعد الفطور. باش هي الوالدة الله يخليها ليا، الله يطول ليا في عمرها يا ربي. انا ما شفتوني ما درتش معاكم داك قضية تحضيرات رمضان وتقديات رمضان. وكتقدى يا رمضان ولا بلا رمضان؟ واش بنادم كيتقدى من رمضان رمضان؟ ما فهمتش. اش مشتريات رمضان، تقضيات رمضان، تجهيزات رمضان. اش من تجهيزات ديال رمضان؟ الله يهديكم. والله الا كيجيني بنادم تسطى انايا ما نعرف عاوتاني كله افكاره، حيت كتقداي ديما كتقداي ديما. شوف الاخوان، انا راه فيا واحد الطبع دغيا كنغسل الماعن، دغيا كنسالي، دغيا كنجمع، دغيا خنوض معطلة، كنعرف راسي دغيا كنسالي. المهم الاخوان نكمل غسيل ديال الماعن ونرجع معاكم. المهم البنات سالينا امورنا، غسلنا ميعناتنا، قديت ميعناتنا. كنهضر بالجمع، ما عرفتش علاش كنهضر بالجمع انا، بحال ما عرفت شكون معايا كنهضر الجمع. دابا طبيسيل ديال سلو ديالي ها هو لحقو طريقه، ني عسل، ني زيت العود، ني زبدة طبيعي bio، ضيله bio. ها الكاس كيف كنبغي عامر، ما كنبغيش نص كاس. الطبع ديالي هو هذا، ما عندي ما ندير. هادشي اللي عطا الله في السوق، اللي عطا الله في السوق هو هذا. بسم الله. هدية ملي كنسالي الفطور كنسالي كنكون بوحدي، هادشي اللي كندير. دابا واش عارفه الاخوان، انا راه كندير اليوتيوب وكنبارطاجي معاكم، ما راه ماشي على مقابل شي حاجة ولا هذا، غير كنشارك معاكم انني كنكون في الدار. لانه انا نقدر مثلا السيمانة ما نخرجش من الدار، 15 يوم ما نخرجش من الدار، يعني الباب ديال l'appartement ما نفوتوش، ما نخرجش. درت يوتيوب باش نولي نبارطاجي معاكم ونونس راسي ونونسكم ونكون خفيف على قلبكم. راه كتشوفوني كنضرب هكا بعقلي، انا راه ماشي بعقلي، راه حيت بوحدي. كنبان لكم كنضرب هكا، انا راه اكبر سطيه باش تعرفوا انا مسطين لا مسطيه. بسم الله. كنكون بوحدي كنبغي نتوانس وصافي. وهادشي عطا الله اتاي بشحال. تحية الاخت اللي قالت لي ما عقلتش على الاسم ديالها، والله ما عقلتش على الاسم ديالها، في commentaire قالت لي كتشبهي لحنان ابراهيمي. تحية ليك اختي وتحية لحنان ابراهيمي. دابا انا الصراحة حنان ابراهيمي كنسمع التسمية، ولكن شكون بالضبط هاد يعني هاد الانسانة ولا هادي، بقيت كنقلب عاد لقيتها، ولكن ما عمر شي واحد قال لي كتشبهي ليها صراحة. اول وحده غادي نسمعها قالت لي كتشبهي ليها هي الاخت في commentaire، واش في الفيديو اللي لحت قبل ولا اللي قبل منه ما عرفتش. المهم سمحوا لي على ان الفيديوهات انك كتشوفوا الصوت وما كتشوفوا الصورة، مشكل ديال connexion، هذا هو المشكل اللي كاين، يعني ماشي مشكل من التليفون ولا شي حاجة. انا دابا حيت كنصور بالتليفون، كندير فيديو في التليفون وكنمونطي في التليفون اخر. اللي كنلوح فيه هو التليفون واحد اخر. داكشي علاش يعني المشكل ماشي من التليفون، المشكل فاش كنبغي ندير المونتاج. دابا ملي كنبغي ندير المونتاج البلاصة اللي ساكنة فيها انا مفيهاش ال réseau، يعني ملي كنبغي ندير المونتاج ولا هذا كيتحبس ليا في الوسط ديال المونتاج، كيمشي ال réseau، كتمشي connexion، يعني كنعاود كنضطر انني نطفيها ونعاود نشعلها، هي باش كيطرا هذاك ال décalage. نتمنى انه ما يتعاودش هذا الغلط هذا، كنتمناو. شباكيه زينة الاخوان. شكون اللي بحالي؟ بحال دابا مثلا شو هاديك كيكة درتها نهار الاول ديال رمضان، شحال بقى فيها، شحال بقى فيها. وهادشي راه كنديرها الكيكه الصغيرة، كندير كيكة صغيرة ديال، كندير نص المقادير، يعني ما كنديرش 4 البيضات و3 الخمارات فانيه ولا، كندير غير النص، كندير غير 2 بيضات ونص كاس الزيت ونص كاس السنيده. دابا كنهضر معاكم كنتحدث معاكم وانا راه كنقضي حاجة، ونبغيكم كلكم ترحموا على فاطمة الزهراء، الاخت فاطمة الزهراء اللي ماتت، فاتي الله يرحمها يا ربي. نتمنى كلشي يترحم عليها لانها سيده طيبة طيبة، واحد البنت الله يعمرها دار. انا كنت تلاقيت بها ما مرة ما جوج ما ثلاثة، شفتها وضحكنا وجمعنا، وهذا قلب الكبير. والله يصبر والديها والله يصبر راجلها، ما صابرش وحق الله العظيم، الله يصبرهم كاملين. ونتمناها تكون رياض من رياض الجنة. وكنا ليها الاخوان، والله الا كنا ليها، ولكن بقاش فيا وحق الله. الله يرحمها يا ربي. المهم الاخوان حتى هنايا خليكم معنا، السحور موجود مصوبه فلو، حيت راجلي كيبغي فلو، كيموت على فلو في السحور، مصوبه فلو، مصوبه امور كاملة. انا غير نتصاور، حيت دير التصاور في التليفون، داكشي علاش تصاور بنتي، تصاور امي. ايوا ما عندي من غير بنيتي ومن غير امي مشي خوتي وراجلي، عندي bien sûr عائلتي وداكشي، وتم الله يسهل عليهم الله يخليهم ليا. mais عائلتي انا ما كايناش في المغرب، خارج المغرب. صافي ما طيحوش عليا الطيم، باش يطيح عليا الطيم. هاد المواضيع واجعه واجعه الاخوان، والله الا واجعه. دابا ما عرفتش شحال الساعة، دابا راه 10، 10 شفتكم كضرب بوحده بوحده. يا ليت بغيت عشان كتسمعوا ديك، وبغيت غنغوت وبغيت غنغوت، ولكن الحمد لله الحمد لله والشكر لله. هادشي اللي كاين. انا راه نسكت احسن ليا، انا نحمق في راسي، ملاش غنبقى نحمق في راسي؟ عرفي اللي بغا الله هي اللي كاينه، نبقى نحمق في راسي، ما عندي علاش نبقى نحمق راسي. المهم الاخوان خليتكم دابا نشوفوا شنو غيدار، شنو غيتقضى. اللي عندو ما يقضي يقضيه، اللي ما عندوش ما يقضيه يمشي يقضيه. اللي كيبان وها علمونا، ها سيدي ها علمونا. مهم هادشي عند الله في السوق. مشيت ندور راجلي نهضر معاه ومن بعد انا معاكم، ما نتعطلش عليكم. ولكن الاخوان اللي شاف الفيديو خلي commentaire، واللي شاف الفيديو دير لنا like ودير لنا subscribe. الاشتراك الخوت هو اللي ما كاينش، الله يرحم لكم الوالدين، ديروا اشتراك، نساو الاشتراك. الله يعاونكم ويجاوبنا. الا جاوبت حتى ويلي ويلي قدامكم كما يجيب. شو وين دار لي الشمس العشية؟ عندي، حيت انا كنت نسالي نغسل ما عندك شي وندور ليك. Bienvenue sur la boîte vocale d'Orange. حسبوا راسكم ما سمعتوا والو، حسبوا راسكم ما سمعتوا والو. شي رقم عددية هانية. دو الطبع ديال راجلي ما كيجاوبش التليفون. عندي بين 4 لا تعرفش مع خلي خاطر. ولكن ملي كتبغي شي حاجة ضروري والله ما يجاوبك. شي حاجة اللي ضرورية فين الجواب؟ هادشي باقي زوينة. ولكن مشي نصاوبها، انا ما صوبت لا ما صوبت الباكيه، ما درت تحضيرات رمضان، ما درت حتى شي حاجة، ما درت تقديت رمضان. داكشي اللي مولفه كنقضي به هو اللي كنقضي به. لما حنا إيه كنموتو بالجوع حتى كيجي رمضان نتقداو داكشي. عائلة بسيطة، هادشي اللي عطانا الله والحمد لله والشكر له. المهم خليكم معنا. السلام البنات، رجعت لكم. ما كملتش لكم الفيديو البارح ديال الورا الفطور، ما كملتش معكم فيديو، صافي عييت. وكان مع ملي كنكون انا في الكوزينة مع البوطه داكشي كان في الشرجم كيضربني البرد كيتنفخوا عليا كاع جنابي. صافي دابا البارح ما كملتش معكم الفيديو، قلت صافي تنكمل معكم اليوم الفيديو. اليوم ما بديتش الفطور بكري، دابا راه قرب يأذن، باقا لي شي ساعة الا ربع ولا ساعة، عاد نط عاد غادي نبدا نوجد داكشي اللي قسم. ما غادي ندير حتى شي حاجة، ما نكذبش عليكم، غادي نوجد غير نعمر غير اتاي. بقات شوية الحريره من البارح غادي نسخنها. صافي عندي واحد شي غتشوفوني حازمة راسي، لانه ضرني راسي ديال بصح، خواتي ضرني راسي. انا مولفاش كندير الزيف وما كانش عندي درجه شوية ماما عندي كنديرش الزيوف انا. صافي هادشي اللي كاين. مونتي عييت بعد الحمد لله. من جمعت البارح الكوزينة خليتها نقية مغسوله كلشي، يعني ملي كتنوضي واخا كتنوضي معطلة ولا، لان ماشي يلا فايقه من قبيلة كنت كنهضر في التليفون وساليت من التليفون، يعني انا باش يعني يلا مع فايقه ولا هذا، لا فقت بكري، فقت قبيلات، ولكن راه باش نوض زعما نوض ندير شي حاجة، حيت دايرة في programme في بالي ان ما غاديش ندير شي حاجة. داكشي اللي كاين دابا. انا فيا واحد الطبع اللي وجدتها كنديها لواحد طابله دايرها هنا حدا الكوزينة، حيت انا ما عنديش فين نحط والو، ما عنديش فين نحط، ما غنعجن ما والو. قلت راجل جيب معاك باريزيان، الماكينة عمرتها باقي ما خدمتهاش، لان هنا عندنا ديما نهار الحد كيكون الماء قليل، كيكون عندنا الماء قليل. ما عرفتش علاش هاد القضية كاينه هنايا، حيت دابا من حتى تحلي تشوفو ما كيخدمش. والله الله اخواتي صبحت عيانه تاع عينيا شو كنحس بهم منفوخين. المهم بنادم يدير داكشي اللي قسم الله وصافي، اللي كاينه ياكل الكرش كاع ما كتبان، كيخلاوها الناس القبال الناس كبار داكشي كيقول الكرش ما كتبانش، واخا تاكلي اللي كنتي ما كتبانش بصح. والله الاخوان حتى ملي كان يلاه شي الماء ما كاينش، يبقى يتقطر عليك هاد الماء هذا، غيبقى يتقطر يتقطر، شنو جبت تقطر يتقطر يتقطر. ويلي وراها باينة باينة بالها. حيد عليا هادشي من هنايا. انا الحاجة اللي كنخدم فيها كنغسل المواعين، ما كنخليش عليا. دابا من ملي كنبرك نفطر كتلقى كلشي. امور مقاده، potager خاوي، مغسولين الماعن. كتجيب هذوك ديال الفطور كتحطيهم. دابا ما بقى والو ان شاء الله. وهي غنعمرو اتاي. باقا ما خديتش الغلاي ديال صافي. غادي ندير هاد البطاطات، هادو موجودين، هادو غادي نقليهم. غندير saucisse ديال التكتوكه ديال هكا. شكون بغا ياكل؟ راه ما كياكلش التكتوكه، ماشي ما كياكل، ما ياكلش معاها. حيت كيف ما شفتو ما درناش تقضيه رمضان وتقضيه داكشي باش كنعيشو به، يعني ديما هو اللي كنبقاو عليه، ماشي كنبقاو. ماشي صداع الاخوان، ياك بز ما كيدخلش لديورو. شي دابا مع كيفطروا كيخرجوا. وحق الله هادشي راه كيضر في الخاطر. كاين بعض الناس كيولدوا الاولاد باغيين فين يلصقوهم، يا في خالتهم يا في عمهم يا في خالهم يا في باهم يا في هادي، كيبغيوش ولادهم يبقاو معاهم، فهمتوا؟ المهم الاخوان نوجدوا هادشي اللي بقى لينا. دابا انا درت الماء يطيب، نسالي نعمر هاتين ديك الامور ونرجع معاكم. البنات بصحة فطوركم، هذا كيأذن صحة فطوركم. حنا باقينا في الكوزينة، باقينا في الكوزينة. باش يرفعوا علينا الله على ديك الدارة، ما نبغى يرفعوا على فينا. راجلي الله صون عليه قال لي انا جاي، كيجي مع الادم مسكين، كيجي مع الادم مسكين. البنات ال saucisse اللي طيبت وراهي طيبت لهيها، راه حطيت الميده، حطيت كلشي كلها سمك سمك، الليمون فيكم. ها هي ال saucisse، الحريره، شباكيه. المهم الشي الاخر ها هو. ما عرفتش واش وصل ولا باش نفتح. عرفتي والله الا باقي كما جاي. للأسف ثم للأسف. شو روينا الفوق، شو ما عندوش بلاكارات، شو معاناة، بيت المعاناة. دابا فاش سكنت في الدار هذا قالت لي مولا الدار، قالت لي غادي غندير سميتو هاد الدار هادي هي normal الدار ما بقاش كدار اصلا، صداع الكبير. سمحوا لينا. قالت لي غنجلجها وقالت لي هذا ما درت حتى شي حاجة، ما درت حتى حاجة، بقات كما هكاك. رمضان على الأولى موعد مع وثائقيات. المهم اخوان عشان درت هذا الفيديو ما كملتش لكم فيديو ديال الفيديو الاول ما كملتوش لكم، غنكمل معكم فيديو ديال السحور وهذا سعيد وضرني راسي داكشي علاش ما كملتش لكم فيديو. غنمونطي لكم، غنجمع لكم هذا مع هذاك وغادي نلوحو لكم. لا انا كان على علاقة بهذا الشيء هذا. فطوري الحلوله. انا والشراجم كلشي محلول، الشراجم كاع محلولين، بيوت كاع بيوت محلولين. هادي الطواليت وحده اخرى، هادي شي نهار نشارك معكم كاع ال bagage كنحطو فيها. لا هو وصل لازم. ايوا هادشي اللي كاين. سد معاك الباب. سد صافي. المهم انايا حتى لهنا صحات فطوركم، غادي نكمل معكم الفيديو، غنمونطي باش نلوحو لكم مورا الفطور. ما كتشوف فيا. ايوا هادشي اللي كاين، نجمع لكم مع ديال البارح مع ديال اليوم ونجمعو ونمونطي لكم. يلا بصحة فطوركم، اللي شاف الفيديو ما ينساش لنا like. Bye.